السلام الغزالات ديالي، ça va؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ اموركم هانيه؟ كي غادي مع سيدنا رمضان؟ قضى عليكم ولا قضيتو عليه؟ الصراحة البنات، انا شخصيا قضى عليا مع الخدمة وكنفيق بكري، يعني نفس الوقت اللي كنفيق فيه في الفطار كنفيق فيه في رمضان مع 6 ديال الصباح. كنوجد لوليداتي الغدا ديالهم، كنوجد لهم الفطور ديالهم وكنخرج للخدمة ديالي. عاد ملي كتجي ضروري تدخل الكوزينه، ضروري تعاوني نحطوا الفطور، مرة الفطور عاوتاني تجمعي. المهم انا البنات ما كتجي فين توصل 12 الليل كنلقى راسي صافي طايحة 6 doses، كنكرهش ما نفيقش. المهم الغزالات، اليوم فيديو جديد، نهار جديد، عندي عراضه جاي عندي بنات خالتي اليوم وغنشارك معكم بعض اللقطات واللحظات، حيت déjà نفس هاد داكشي اللي صايبت في العراضه اللي فات هو اللي غنعاود نصايب اليوم. الحوت، يعني الحوايج اللي كيبغيوهم الناس كاملين يقدروا ياكلوا، بريوات، لانيم، شليضات، المهم اي حاجة غنشاركها معكم، les quiches كذلك، بيتزا، يعني نفس الحوايج غنشارك معكم غير لحظات. ولا كانت شي حاجة مختلفة او غنشارك معكم ديك طريقه ماما كذلك في الحوته، حيت انا ديك المرة انا اللي صايبتها، دابا غنوريكم الطريقة ديال ماما. طبعا الناس les professionnels ماشي بحال المبتدئين. وهانتوما معايا الغزالات حتى الاخر ديال الفيديو. البنات، هذيك المرة فاش كنت عمرت الحوته درت هذيك الاقامة ديال مول الزيتون، ما زدت فيها حتى شي حاجه. ماما انا زدت فيها القزبر ومعدنوس، ثومه ديال الزعفران، شوية د العطريه، كدهن من الفوق، عاد غتعمر الحوته لداخل بشوية د الروز وشوية الزيتون. الزيتون والحامض. الزيتون والحامض. مصير. مصير. ديك النهار انا ما طلقتهاش نص السلقه، هي طلقاتها نص السلقه باش ما تجيش قاصحة. العمارة اللي درت فيها الفلفله والحامض. مصير. حامض مصير والروز كتعمر بها. كاين هذيك المرة البنات عمرتها في vermicelle، دابا هي غتعمرها بالروز وغتخيطها ياك. عمارة زوينة الصراحة، الروز، الفلفله، حامض مصير، شوية القزبر من شوية العطريه. فاش تخيطات كاملة، عمرات تخيطات. صراحة دابا طريقه زوينة. اري الطاوه، اري الطاوه. الآلات ديالي بالنسبة للعمارات كلهم وجدتهم، انا غنوريهم لكم. وكذلك غادي باش نوجد معكم العمارة ديال لينين. لينين ديك المرة البنات عمرتهم بالجبلي والفرomاج والزعتر وشوية القزبر والمعدنوس، ما كندير لهم لا ملحة لا والو، بحكم ان الجبلي كيكون مالح والفرماج مالح، يعني ما كاينلاش. اليوم ما غنديرش الجبلي، غندير هاد ال fromage nature، fromage blanc. هذا البنات كنت déjà شكرتو لكم شحال من مرة. ال gris ديالو بحال محمد شوية، انا ما عجبنيش شخصيا، وكاين بزاف البنات اللي عجبهم، قال لك le goût ديالو بحال ديك فيلادلفيا. انا فيلادلفيا عمرني ما خديتها ولا ذقتها. هذا زوين، غزال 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 غزال. هذا انا اصلا كيعجبني، ولكن اول مرة البنات غادي نجربوه في العمارة، غنجربوه غنرد عليكم مرة باينة كيجي خاطر مادام بحالو بحال الجبلي راه غيجي. المهم غندير هذا هو اللي غندير بلاصة الجبلي صافي. العمارات الاخرى بدلتهم. بالنسبة للعمارات اللي كيزدنا عليها واحد الاضافات غادي نوريهم لكم معايا وصافي. ما كنبغيش نطول عليكم فيديو نبدا معكم كلشي à zéro، حيت اصلا الفيديو غيطوال وغيجي الملل. المهم انا ملي كنصايب كنحاول نشارك معكم داكشي اللي درت في العمارة فقط، يعني ما كنبروبوزيش عليكم، لان ما كنفرضش عليكم شنو ديروا اولا كنقول لكم هذه غتجي. المهم الحاجة اللي عجبتني انا وجربتها كتجي زوينة كنشاركها معكم. والعمارات كتبقى يعني بحر، كل واحد كيفاش كيديرهم، كل واحد شنو كيدير. المهم انا كنشارك معكم داكشي اللي كندير. غادي ندوز نصايب العمارة ديال هذا ونوريكم العمارات الاخرين، وهانتوما معايا الغزالة. الغزالة ديالي بديت كنصايب العمارة ديالي. غادي ناخذ الحك ديال ال fromage nature ديالي، غناخذ منه جهد اللي قدني انا البريوه. مثلا انا جايبه نص كيلو ديال الورقة ديال لينيم ونص كيلو غادي نديرو في البريوات. كنزيد عليها البنات 4 ديال الفرماج، فرماجات عاديين مثلثين ولا اللي عنده كيري يدير ولا اي فرماج اخر، وغير انما كيزيدوا واحد شوية الملوحه. غندير معاها شوية القزبر ومعدنوس وشوية ديال الزعتر، ما كندير لا ملح لا والو باش كيجينا الخليط ديالنا هو هذاك صافي. وكنمعسو مزيان البنات. بغيت نعرف انا دي فيما كندير هادو ديال الفرماج كيخرجوا لي من الجناب، واش شي واحد في البنات عندها طريقه اولا شي حاجة باش ما يبقاش يخرج من الجناب صافي. وكنديرو في الفران ديالي وندوزو للعماره ديال les quiches. هذه العمارة ديال les quiches، درت في القرعة الخضراء وخيزو، شحرتهم مزيان مع كفيته مع شوية ديال الفلفله والزيتون مقطع والقزبر معدنوس والعطريه اللي كنديرو عادية ديال كلشي. هي هاد العمارة ديالنا. هذه بالنسبة للعماره ديال البريوات اللي هي الشامبينيون وال vermicelle الكروفيت بحال اللي درت معكم ديك المرة مع القشور ديال الكروفيت والعطريه ديال الحوت. هذه العمارة اللي شاركت معكم دابا البنات اللي هي جبلي والقزبر ومعدنوس. والفرماج العادي درت 4 الفرماجات، درت الزعتر كذلك. الزعتر البنات ضروري تسخنوه باش يتفرتت ما يبقاش هكاك باين. صافي الغزالات، هادو هما العمارات الثلاثة ديالي. جبت الورقة ديالي حتى هي غنبدا نعمر. كنجيب الورقة، انا بالنسبة لي البنات كنجيب الورقة الصغيرة. صافي هذا ما كان، هادو هما العمارات ديالنا وهانتوما معايا الغزالات. هذه هي الطاوه ديالنا البنات، درنا شوية د la sauce tomate من الفوق باش تعطي ديك الختوريه ديال المريقه. صافي وقطعنا مطيشه، الفلفله، بطاطا جات من التحت، وديك ليقامه اللي كانت بقات ليا درنا فيها شوية ديال الماء ومرقنا بها. صافي الغزال، دابا غندخلوا الطاوه ديالنا للفران وهانتوما معنا تنشوفوها كي غتجي. وهنا غزالات كما شفتوا اول حاجة بديت بها اللي هي دهنت الطاوه ديالي بالزيت. جبت لانيم ديالي بحكم انني باش ما نتلفش في العمارة او كل حاجة شحال غندير فيها باش ما تبقاش ليا الورقة وما تبقاش ليا العمارة. البنات شنو كندير، كنمشي عند مول الورقة كناخذ الورقة الصغيرة، كناخذ نص كيلو، كل نص كيلو بوحديتو، كنخلي نص كيلو اللينيم ونص كيلو كنخليه البريوات. صافي هنا الغزالات من بعد ما غنعمر لينيم ديالي كاملين وغادي نساليهم نديرهم في الطاوه وكندهنهم كذلك بالزيت وكنخليهم على ما زعما طيب لينا الحوته ديالي عاد نبدا نطيب. هذه العمارة اللي déjà شاركت معكم ديال البريوات. البنات هما القنينطات، ما عرفتش علاش كيخرج الفرماج من هنا، ديما كطري القضية، قليل اللي ما خرجش فيه الفرماج. هادو البريوات اللي قلت لكم انا ديما كنفضل ان اي حاجة طيب في الفران احسن. هذا البنات المخيمرات اللي معمرين، هادو les quiches معمره بالكفته، يعني ديك المرة ما كنتش درت الكفتة، درت فيها الفلفله وداك الشيء اللي درت، درت غير الكفيته بوحديتها. دابا درت فيها الكفتة وخيزو القرعة والزيتون، يعني باينة غتجي زوينة. هادي العمارة ديال المخيمه ديال les quiches شاطلينه وما كتعجب المخيمرات، وعمرت هاد المخيمرات الصغيورين معاها. صافي دابا غنبدا نستف داكشي كل حاجة في الطبيصلات ديالها، وها نتوما معايا غزالات. غادي نبدا نقاد كل حاجة في الطبيصل ديالها باش نبدا نقاد في الطابله ديالي. اول حاجة بديت بها هما المخيمرات اللي صايبات ماما. من بعد الغزالات دابا غنقاد داكشي كله اللي في الطاوات غنقادو عندي تما. هنا البنات كما شفتوا انا كيعجبني ندير الخص فاش كنكون حاطه شي حاجة هكا، يعني كيعطي واحد الجمالية، كيبين لك الطويبله مقاده متيوله. هنا البنات فاش غسلت الخص يعني ما بقاش ليا الوقت باش نتسنى يتقطر مزيان. alors شنو درت، نشفتو بال papier ديال papier cuisine، نشفتو مزيان. صافي وبديت كنستف هنا البريوات ديالي. انا البنات كما كنقول لكم ديما، يعني فاش كيكون جاي عندي شي حد كنوجد داكشي على بكري، كنقاد الطابله اللي نستفها، كيبقى عندي اللي حاجة اللي اساسية هو ال plat principal، مثلا الحوت ولا اي حاجة غتسخن، حتى كيقرب يودن المغرب عاد كنسخنها، يعني باش تبقى سخونة شوية. اما شي الاخر كله كيبقاو مقروشين، يعني مقرملين بالنسبة ليني، بالنسبة للبريوات، لا بالنسبة للمخمرات الصغيرة، يعني كلشي كيبقى مزيان. صافي كنستف هادشي مزيان في الطوبله ديالي. انا اغلبية كيعجبني نستف دوك الطبيصلات لي طوال، هما اللي عندي منهم بزاف. دابا كما شفتوا كنستف les quiches ديالي وغنقاد الطوبله ديالي على حقها وطريقها. كما كتعرفوا البنات راه العين اللي كتاكل قبل من اي حاجة، يعني ملي كتدخلي كتشوفي الطابله متيوله ومقاده راه كتشهي كلشي داكشي اللي فيها. وانا ديما كنحاول يعني فاش كنكون معروضة او عارض على الناس، كنحاول البنات نصايب داكشي اللي كيتكال او اللي كياكلوا كلشي، بحكم ان راك عارفين كل واحد والذوق ديالو، كل واحد وسميتو ديالي. دابا غندوز باش تشوفوا كيفاش كتصايب ماما المايونيز. المايونيز ديال ماما اللي كتصايب بالنسبة للحليب، دارت فيه 2 ديال الصفر ديال البيض ومعلقة ديال la moutarde، 2 د المعالق la moutarde، ما مقببينش، غير 2 معالق ممسوحين ديال la moutarde. كتبداي تحركي وكتزيدي في الزيت. قري ليا بعدا هذا باش تثبت ليا هذه على سميتها، تثبت ليا على بسم الله. كتبقاي انت تضربي تزيدي الزيت. كتبقى بنات تضرب وتزيد الزيت حتى كيطلع. درنا هاد الشلاضه ديال خصو مطيشه وشلاضه ديال الروز وجلبانه داكشي ضروري، les salades تيكونوا منعشين. صافي ماما تصايب مايونيز، غنديرو لهذا وغنوريكم مايونيز اللي كنصايب بالحليب، وغنحط شلاضه حتى هي. صافي شتي تيجي شوية الخل، بركة عليا من الخل باش ما تجيش حامضه بزاف، تجي لذيذة. سيري هنا خوي الحليب، نجيب هنا النيس على حساب. هاري هاري. وهنا البنات غنزيدو الحليب. خوي الحليب صافي، حبسي تنشوف واش هو هذاك القياس ولا. زيدي شوية الحليب، غير شوية، ربع كاس، زيدي شوية زيدي شوية زيدي شوية، صافي حبسي. ديك القرعة ديال المايونيز اللي في الثلاجة اش نديرو فيها؟ صافي زيد. شتي؟ شوفي كي جا البنات، هذا المايونيز ديال ماما. هذه هي الطبلة ديالنا الغزالات، كما شفتوا غتلقاوها متشابهة مع الطبلة اللي فاتت، ولكن انا يعني كما كنقول لكم كنحاول داكشي اللي كيعجب ضيافي هو اللي كندير، وداكشي اللي كيدار في رمضان راه هو هذا الغزالات. يعني الناس كيبغيو ياكلوا الحوت، كيبغيو ياكلوا بريوات، داكشي معمر. زدت انا شوية الزيتون، هاد المخيمرات اللي صايبات ماما، شليضه ديالي، البيض، شلاضه ديال الخس ومطيشه، حطيت شوية شباكيه وبشنيخه، سفوف. المهم طابله مغربية لا تخلو من الطابع المغربي الاصيل، يعني اي حاجة كنديروها باش هكا نفرحوا ضيافنا، نكبروا بهم. صافي هذا ما كان غزال. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش من les likes، بارطاجيو مع الناس اللي قراب عليكم، ونشوفكم في شي فيديو ماجي ان شاء الله.